يا ولاه، مصورني كويس يا ولاه؟ شوفوا بقى، انا هنزل الونش ده من فوق العربيه ازاي. ده انا في تنزيل الوش مفيش من اتنين. ايوه والله، شوفوا كده، بصور يا ولا ما بتصورش؟ بصور يا عم الحاج، خليك بس انت في شغلك، بس خلي بالك لا توجع. بخاف انا من الناس دي والله. ربنا يستر، استرها علينا يا رب، استرها علينا. ايوه شوف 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 شوف، ايوه هنزلها اهو، واحده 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 واحده. يا ولا ايه ده، ايه ده، ايه ده، لا لا لا، ده ايه الجمال ده؟ يا سلام، بتصور يا ولا ما بتصورش؟ اللحظات دي ما بتتكررش. انا بقول لك اهو، شوف انا هشغل مخي ازاي. ايوه بشغل مخه، وشوف بقى ده بقى لما يعمل نفسه فاهم في كل حاجه، في كل حاجه. شكلك فاهم يا نصه. ايوه وبعدين، ايوه وبعدين، يلا يا ولد شوف اللفه دي، شوف اللفه دي بقى، هلف انا بقى. ايوه لفيت انا اهو، شوف. اوعى ما كنتش بتصور يا ولد. ايوه لا انا بصور اهو، ما تخافش. يلا يلا ورينا بقى. اتشعلق يعني، ولا بقى طايل سما ولا طايل ارض. يلا يا ولد، يلا اهو اهو، شوف اديني لفيت اهو. الف لك كمان لفه؟ لا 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 ما تلفش. ايوه انا اللي منزل اهو، واحده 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 واحده. وبعدين وبعدين سيبتنا كده اهو، على كده اهو، يلا اتشعلقنا خلاص. الله، هينزلها ولا ايه؟ هيعملها ولا ايه يا اولاد؟ هيعملها، شكله هيعملها، شكله هيعملها، هيعملها وينزلها يا ولاد. مبروك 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 مبروك. اهو ده يعرف يعمل كل حاجه الا حاجه واحده بس، ان هو يسوق الونش. اه نزلها، اه بس وريني بقى تسوق ازاي. يلا.